يا ريتك عمري يا رمضان، يا ريت الوقت ما يعديش، بعدت كتير وجاي ندمان، وشهر لوحده ما يكفي. يا ريت. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ازيك يا محمد شيخ؟ الحمد لله. ازيك يا باشا؟ اخبارك؟ انت فينك كده؟ انا موجود اهو. امرني. عايز اشوفك كده ونتقابل شويه مع بعض نتكلم يعني. طب نتقابل في النادي؟ نتقابل في النادي كويس ماشي. ماشي. الساعه 8 ان شاء الله. اخبارك يا عم فارس؟ الحمد لله بخير والله. انت شكلك مقفول ليه كده؟ لا بس يعني من امبارح كده بصراحه وانا بفكر في الحديث اللي انت قلته بتاع لواء الغدر ده، والواحد متضايق جدا ومقفول بصراحه حالتي مش. يا عم سبحان الله، الواحد لما يبقى يعرف الحاجات دي في الدنيا احسن ما يعرفها في الاخره. احنا لما بنتعلم الحاجات دي مش عشان نتقفل، عشان نتعلم منها ونقدر نغيرها. قول لي بقى يا ريس، انت كنت مش راضي تقول لي امبارح على حوار هايدي؟ اما نقعد احنا قاعدين قاعده حلوه اهو، افتح قلبك لاخوك بقى واحكي الموضوع. وانت عارف يا فارس ان انا مش من النوع اللي بقعد اقول لك حرام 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 والكلام ده. انا بجد والله عايز اوصل لك لحل فعلا، ولو الموضوع ده جد نشوف هنعمل فيه ايه، خلاص؟ ولو الموضوع فس نشوف هنعمل فيه ايه. فبجد احكي لي الموضوع من الاول كده وصلي على النبي. بص يا سيدي، هايدي دي واحده انا شفتها في النت عجبتني جدا، تمام. بس ما كلمتهاش، انا بس عملت لها اد على الفيسبوك. راجل شيخ. ما كلمتهاش، الله عملت لها اكبر. بس اد على الفيسبوك بس يجوز اتفضل. وبعت لها رسائل كتيره جدا جدا. وهي ردت ولا لا؟ لا ما عبرتنيش. ليه بقى؟ ولا ردت. امال ايه؟ سبحان الله بقى، جت بقى ترد اول ليله في رمضان. سبحان الله يا اخي، والله ناس كتير والله تلاقيهم بيحكوا نفس الموقف ده بالظبط. موضوع ان ازاي الشيطان يلبسك في مشكله معينه وعلاقه معينه قبل رمضان، قبل ما يتسلسل، عشان هو بقى لما يتسلسل يبقى سلسلك في المشكله دي وتخش رمضان تايه ويضيع منك رمضان. والله يا محمد انت عارف انك زي اخويا، وان انا والله مش بتكلم، انت عارف مش دور الداعيه والشخص والكلام ده، احنا اخوات والله اصحاب بجد. فانا هسالك اسئله وانت يعني جاوبني عشان نعرف هنعمل ايه في الموضوع ده بجد. تمام. دلوقتي انت جد في الموضوع ده بجد؟ جد جدا. طب انت شايف ان البنت دي فعلا تصلح ان هي تكون مراتك وام عيالك بجد؟ ان شاء الله. طب يا فارس، هايدي دي بتكلم ولاد؟ يعني ممكن مثلا في النادي او في الجامعه مثلا، يعني في الكليه اللي هي كانت فيها، عادي صحاب يعني صحاب. طب انا اقول لك على حاجه، مش انت اصلا من طبعك يا فارس ان انت من النوع اللي كل ما نيجي ناكل من بره او تكوي او كده تقول انا ما باكلش من الشارع؟ طب اشمعنى اذا كنت انت يا فارس بتقول انا ما باكلش من الشارع يبقى هتقدر انك تتجوز من الشارع يا فارس؟ لا طبعا. طيب ما هي دي الفكره. طب هو برضه مش البنت اللي انا هتجوزها لازم برضه اعرفها قبل الجواز واحبها وكده، ولا هتجوز انا ازاي يعني؟ بص، الشبهه دي يا فارس كانت عندنا شخصيا من قبل ما اتجوز، وكنت عايز اعرف انا يا ترى هتجوز ازاي. طب ما انا لازم البنت اقعد معاها الاول ونتعرف، وقبل حتى نعرف اهلها عشان اشوف الموضوع هيمشي ولا لا. بس اول ما الواحد بدا انه يقرب من ربنا ويعرف ايه الصح وايه الغلط، لقى ان ديننا ما هوش كده بجد، وان ديننا كرم البنت قوي وكرم اختك قوي وكرم امك قوي. يعني انت بالله عليك يا فارس لما انت تعرف ان اختك ماشيه مع ولد وهو يا عم كويس ومحترم وكل حاجه بس بيتعرف عليها قبل ما يتجوزوا، بالله عليك انت هتتضايق ولا لا لما تلاقي ماشيه مع ولد في النادي؟ طبعا هتتضايق. فكذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما قعد مع الشاب اللي كان بيقول له يا رسول الله اذني في الزنا، قال له اترضاه لامك؟ اترضاه لاختك؟ اترضاه فقال لا. صح؟ فاللي انت ما ترضاهوش لنفسك ما ترضاهوش للناس. فالفكره باختصار ان احنا طب ديننا ايه؟ ديننا انا هتعرف على البنت ازاي وهتجوز ازاي وهتعرف عليها ازاي؟ ده الاصل عندنا في الخطوبه، دي فتره الخطبه. ان انا عندي انا بنت انا حبيتها، بنت انت حبيتها يا فارس، تعمل ايه؟ تسال على اهلها الاول، دي الخطوه الاولانيه. خلاص؟ ما تقولش ايه ما انا هقعد اتعرف عليها الاول ونعمل علاقه وبعد كده اشوف هتنفع ولا لا، ده مش في ديننا. خلاص؟ مش انت نفسك انك تقرب من ربنا يا فارس وتعمل اللي بيرضي ربنا؟ طبعا. طيب فاحنا بنقول احنا ديننا ان انت البنت دي عجبتك مثلا، تسال عنها كويس الاول وتسال عن اهلها يا عم قبل ما تروح، لان الجواز مش مجرد واحد واحده، ولكن اهل بيجوزوا اهل، فلازم تبقى انت فاهم الموضوع ده كويس. انت سالت عن اهلها خلاص، بعد كده انت بتروح تتقدم لها وبتخطبها. فتره الخطوبه دي معموله ليه اصلا؟ الناس فاهمه ان فتره الخطوبه دي كلها انها ايه؟ خروجات ونتفسح بالعربيه ونروح ونعمل، لا طبعا.
فتره الخطوبه دي اصلا معموله عشان الخاطب والمخطوبه يتعرفوا على بعض، فهو ده الاصل فيها اصلا. فموضوع حته طب انا اتعرف عليها منين، طب نعرف بعض ازاي، طب انا احبها ازاي، ابدا ان انا اتعرف عليها من خلال فتره الخطوبه، وان انا في البدايه اعرف ان انا اقدر ازورها في البيت مره واثنين وثلاثه، خلال فتره الخطوبه اقدر اخرج انا وهي ومعانا محرم، وتشوف الموضوع هيمشي ولا مش هيمشي خلاص. وبعد كده انت بتشوف بقى لو الموضوع بيناسبك بتكتب كتابك وبتتجوز، الموضوع مش مناسبك فخلاص ما بتكملش فيه. طب هو الحب في حد ذاته اصلا حرام؟ الحب في حد ذاته مش هو الحرام، الحرام إيه اللي هيترتب على هذا الحب. لما رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن هذا الأمر قال ما رأيت للمتحابين خير من الزواج، مفيش للمتحابين خير من انهم يتجوزوا. الرسول صلى الله عليه وسلم ما قالش لا ده حرام ومش عارف ايه وكده ابدا، لا الفكره ايه اللي ترتب على هذا الامر. مفيش حد قلبه في ايده فعلا، وممكن بنت تعجب بولد او ولد يعجب ببنت، المهم هو عمل ايه بعد هذا الاعجاب، ايه التصرف اللي خده. هل هو قاعد دخل ان هو يكلمها على طول ويعمل معاها علاقه ويقابلها بره، ولا ان هو يحاول انه يكلمها على الفيس والواتس ويغضب ربنا. واحنا كنا لسه بكلمك امبارح على الموضوع بتاع حديث الغدر والوائل اللي بيترفع للغادر. من الجمل اصلا اللي كانت اثرت فيه قوي ان بيقول لك هانوا عليه فعصوه وان عزوا عليه لعصمهم. تاني ابن رجب اللي بيقول الجمله دي هانوا عليه فعصوه وان عزوا عليه لعصمهم، معناها ان لما ربنا سبحانه وتعالى يكون بيحب عبد والعبد ده عزيز عليه، ربنا بيعصمه من انه يقع في حاجه حرام او علاقه حرام. ولما بيكون عبد هين عند ربنا، ربنا بيتركه يعصيه. فاعرف والله يا فارس انك ما تعتبرش ابدا ان موضوع الرساله اللي اتبعتت لي بالغلط دي صدفه كده، ولكن لعل ده من عند ربنا سبحانه وتعالى، ان ربنا يريد ان احنا نقعد هذه القعده وانك تسمع هذا الكلام. فصدقني ده الاصل بجد. فبالنسبه لنقطه الحب حرام، لا الحب مش حرام، المهم انت هتعمل ايه في هذا الحب، ايه التحرك اللي انت هتاخده. هل هتاخد الطريق الشرعي وتتقدم لاهلها فعلا وتروح تخطب وتتجوز، ولا انت عايز تقضي علاقه في الحرام وخلاص بس؟ فهمت القصه؟ بس طب انا دلوقتي يعني عايز اروح اتقدم لها يعني اتجوزها يعني، بس انت عارف ان انا لسه بدرس وفي الكليه وكده واهلي اكيد مش هيوافقوا دلوقتي يعني خالص. بص يا فارس، دلوقتي لما انا حد من الرجاله من اصحابنا بيسالني في الموضوع ده، انا بقول له انها بتفرق من واحد لواحد. بمعنى لو انت مثلا كان اهلك يا فارس، في ناس كتير يبقى مثلا عنده شقته في العماره بتاعته، انت فاهم قصدي، وجاهز ان هو يتجوز يا عم تاني يوم، مفيش مشكله. انا بقول ان لو واحد جاهز ان هو يتجوز، او خصوصا اللي قال كده من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ده كلام مين؟ ده كلام النبي صلى الله عليه وسلم. مش نقعد نقول ايه لا ده لسه صغير او كده، لا، ما دام انت انسان بالغ وقادر ويستطيع الباءة، وان كان في بعض العلماء قال ان الباءة مش مجرد القدره الزواجيه او القدره الجنسيه بس، لا، المفروض قدره الصرف على البيت. ولكن بعض العلماء قال لك ان هو من تبع قدرته برضه لو اهله لو والده كان يتكفل بهذا الامر، انه هيجد دخل ينفقه على البيت يتزوج خلاص. طيب انا عارف ان رجاله كتير بتقع من نظر ازواجها لما بيبقى الراجل مش هو اللي بيصرف على البيت، يقول لك ده ابوك اللي بيصرف علينا والكلام ده. بس انا مقسمها لك كحلول عشان نبقى عارفين هنعمل ايه. فبنقول رقم واحد، لو واحد عنده الشقه جاهزه اوكي، ووالده هيقدر انه يساعده، حتى ممكن تكون فلوس ليه ان شاء الله مثلا حساب في البنك. طيب افرض واحد اهله ما هماش قادرين ان هم يساعدوه خلاص، زي مثلا ايه وضعك دلوقتي، او انت اللي هتبقى ايه هيساعدوك مثلا ايه بالشبكه وحبه حاجات في الجهاز خلاص زي ما اغلبنا، انما مش هيقدروا موضوع الدخل الشهري اللي تصرف بيه على البيت. طب انت هتعمل ايه بقى ساعتها؟ هعمل ايه بقى؟ هقول لك. دلوقتي انت في سنه كام دلوقتي يا فارس؟ انا في سنه ثالثه. طيب انت في ثالثه، يبقى انت قدامك دلوقتي سنه، خلاص احنا قربنا اهو نخلص ثالثه خلاص. احنا ربنا يعني ان شاء الله ما تخرج من ثالثه ان شاء الله ناجح بعد اللمخه اللي انت كنت فيها دي في الامتحانات خلاص. لما ان شاء الله نخلص السنه الجايه على خير خلاص، انت هيبقى لك سنه جيش ماشي. طيب انت لما تخلص انت بيبقى انت المفروض قدامك سنه دراسه وسنه جيش مثلا، وممكن قول سنه او سنتين تكون فيهم نفسك. يعني عشان نكون صراحه مع بعض، انت قدامك 4 سنين مثلا رسمي على بال ما تبقى قادر انك تفتح بيت ويبقى معاك دخل شهري، تمام؟ طيب انت ممكن تعمل ايه؟ انت ما دام انسان صادق وانسان صريح، انت روح اعرض على الاهل هذا العرض وخد رايهم ونشوف ايه الموضوع. ان هم هل يا ترى هيرضوا ان احنا نعمل خطوبه دلوقتي ويستنوا ان احنا ناجل مثلا كتب الكتاب والجواز
لحد ما انت تبقى قادر بعد ال4 سنين دول. في اهل بيوافقوا وفي اهل لا. في اهل يقول لك طب والله هنعمل خطوبه سنتين وهنكتب الكتاب سنتين مثلا. شوف وضع الاهل، وافقوا على هذا الامر كان به. طب افرض لو ما وافقوش على هذا الامر وقعد يقول لك لا لازم دلوقتي تجيب لي شقه كذا وتعمل لي كذا ومش عارف ايه والكلام ده، هتعمل ايه؟ صلى على النبي. في قصه كنت سمعتها من احد الدعاه كانت عجبتني وكانت جميله قوي، في نقطه ان لو اتنين مثلا في الجامعه بيحبوا بعض في علاقه وبيحبوا بعض بجد وما فيش حد بيلعب بحد ولا بيتسلى ولا بيغدر ولا الكلام ده، الاتنين صادقين بجد والاتنين نفسهم يقربوا من ربنا وان العلاقه تكون علاقه صادقه وحقيقيه وما يغضبوش ربنا، يعملوا ايه؟ فقام قال لك ان هم عملوا حركه ظريفه جدا. اعتمدوا بقى هنا على وجود المحرم. موضوع ان هو كان اخته خلى اخته تتعرف على البنت دي اللي هو عاوز ايه يتقدم لها، هو اتقدم لاهلها واهلها رفضوا. اوكي؟ فاللي حصل ان هو او قال له ايه لا لما تبقى جاهز تتقدم او كده. اوكي؟ فهو قام خلى اخته تتعرف على البنت اللي هو بيحبها دي، وخلى ان هي دي اللينك من غير بقى لينك مباشر ما بينهم وما بين بعض، ومن غير ما يستهبل كل ما تبقى مثلا ايه اخته بتكلمها يقوم واخد التليفون وانت عامله ايه حبيبتي ومش عارف ايه الحوار ده. لا، ان خلاص هو بيعرف اخبارها من اخته وهي بتعرف اخباره من خلال ايه؟ من خلال الاخت هذه الوصل ايه؟ الشرعيه او الام يا عم. خلاص هو الاخت او الام الحد اللي هيبقى ايه؟ بيقدر انه يساعد في هذا الامر. ماشي؟ طيب المهم يا باشا الاثنين دول كانوا في هندسه، وبعد ما الشخص خلص دراسه وبدا ان هو قدر يشتغل ويتقدم لها تاني قضى 5 سنين. ياه 5 سنين؟ والله 5 سنين يا فارس، والقصه دي حقيقيه بجد والله. فضلوا يستنوا بعض 5 سنين وتقدم لها واهلها وافقوا بفضل الله بعد ما بقى جاهز واتجوزوا. عارف ربنا عوضهم بايه يا فارس؟ بايه بقى؟ ان هم خلفوا 5 ابناء. سبحان الله. فالخلاصه يا فارس عشان ما اطولش عليك، عشان انت تشوف هتعمل ايه في الموضوع ده. افضل حاجه انك بتستخير وبتستشير. خلاص انا اعتبرني زي اخوك الكبير وانت عارف ان انا زي اخوك الكبير يا فارس، فانت عارف يا فارس والله ان انا بتكلم من منطلق نصيحه الاخ لاخوه والله. والله العظيم انت حبيبي. ما انا عارف والله، يعني من غير موضوع ايه اللي بينصح او كده. فانا بقول لك والله بجد انك بتستخير وبتستشير. صلي استخاره كتير. خلاص سيبك يا عم من يعني مش مجرد كلمه بس، صلي استخاره، اسال ربنا. خلاص والاستخاره مش لازم موضوع انك تشوف رؤيه والكلام ده، لا شوف ربنا هييسر هذا الامر او هيعسره. هل هيبان لك حاجات تمشي في الموضوع ده ولا هيبان لك حاجات تكنسل في هذا الموضوع؟ في دعاء الاستخاره اللي هو اللهم اني استخيرك بعلمك واستقدر بقدرتك واسالك من فضلك العظيم فانت تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم انك علام الغيوب. اللهم ان كان في هذا الامر وتقول ايه فلانه مثلا خلاص مثلا ايه ان انا اتقدم لهايدي مثلا او غيره، خلاص خير لي في ديني ودنياي. شوف عشان تشوف لما انت بتيجي تنقي زوجه بتنقي على اي اساس. اللهم ان كان في هذا الامر خير لي في ديني ودنياي وعاقبه امري اجله وعاجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. شوف الحديث ما فيهوش واشوف رؤيه بيه، لا فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وان كان فيه شر لي، خلينا في المجايه دي، وان كان فيه شر لي في ديني ودنياي. شوف هي دي دايما ديني اول حاجه. بالله عليك انت حاسس يا فارس ان هايدي دي اللي هتزودك في دينك يا فارس؟ بالله عليك سؤال بقى، ولا حاسس انها هتزودك في دينك؟ مش قوي برضو يعني. ده المعيار اللي النبي بيعلمك في دعاء الاستخاره تفكر فيه. والله ما ان كان في هذا الامر شر ليه. شوف بدايه دينك اهو في رمضان. شوف رمضان ازاي رمضان اتضرب بسبب العلاقه. هو كون ان الشهر ده اتضرب منك يا فارس ده مش ناقص في دينك؟ لا طبعا ناقص. بس فالله ما كان في هذا الامر شر لي في ديني ودنياي وعاقبه امري اجله وعاجله فاصرفه عني واصرفني عنه ثم ارضني بذلك. شوف جمال الدعاء ان ازاي انك ربنا سبحانه وتعالى يصرف عنك هذا الامر ويصرفك انت كمان عن هذا الامر لا انت تفكر فيه ولا هي تفكر فيه. ومن جمال دعاء الاستخاره انك ما يبقاش قلبك مقهور، لا ان ربنا سبحانه وتعالى قال إيه؟ ان في الدعاء الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول ايه؟ ثم ارضني بذلك. انت مركز معايا في الكلمه دي يا فارس؟ الجمله ايه؟ ثم ارضني بذلك. بس ان تبقى العلاقه اتقطعت وانت مش زعلان ومش مقهور وقلبك مش مكسور لانك سبتها لله. وخليك على يقين في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه ولا بد. بس بصراحه البنت دي فيها يعني هي رومانسيه جدا وجميله جدا ما شاء الله، وانا خايف لما اسيبها ما الاقيش واحده زيها. انت مصدق النبي ولا لا يا فارس؟ مصدقه. رسول الله صلى الله عليه وسلم لما يقول من ترك شيئا لله
عوضه الله خيرا منه ولا بد. يبقى تصدق النبي ولا لا؟ يعني لو سبتها ربنا يعوضني. انت لما تسيبها لله، لو انت سايبها لله فعلا يقينا ربنا هيعوضك خيرا منها والله يا فارس. بص صلي استخاره وفكر، وان شاء الله عمرك ما هتخيب ابدا. ما خاب من استخار ولا من استشار. ربنا يا رب يقدم لك اللي فيه الخير ويرزقك يا رب يا فارس خير زوجه صالحه وخير ذريه صالحه يا رب ان شاء الله. ربنا يبارك فيك حبيبي. يلا يا باشا. عمري يا رمضان يا ريت الوقت ما يعديش، بعدت كتير وجاي ندمان وشهر لوحده ما يكفي. يا ريتك عمري يا رمضان يا ريت الوقت ما يعديش، بعدت كتير وجاي